السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هقدم لكم القصيدة اللي وعدتكم بيها بشكل مختلف وأداء مختلف. القصيدة اسمها ما كرهتكيش. بس قبل ما أبدأها لحضراتكم، في حاجة كنت عاوز أقولها لكم، إن ربنا سبحانه وتعالى بيوهب بعض الناس مننا موهبة أو ميزة غير الناس التانية. مثلا موهبة الشعر، موهبة الرسم، موهبة الصوت الجميل. اللي بيبقى عنده الموهبة دي بيحاول انه يطلعها او بيكتشفها مع الوقت، او ناسه بيكتشفوه، وبعد ما بيكتشفها ويحاول ان هو يطلعها للناس اللي حواليه بيلاقي في الاول قبول وتشجيع ودفع من اللي حواليه، بس بعد ما بيتعمق فيها ويحاول ان هو يبينها ليهم بيكتشف بيلاقي خذلان كبير جدا ومحدش بيقف جنبه. يعرض رسمته او يقول قصيدته او يغني غنوته ما تلاقيش حد يقول رأيه. بينقسموا القسمين، قسم يشوفها وما يقولش رأيه خالص، والقسم التاني يشوفها ويطلع بس المساوئ بتاعتها ويقول لك ده عيب وده غلط ودي ناقصة ودي مش كاملة. اوكي هنقبله، بس فين رأيك في الحاجة اللي هي عجبتك ولا هي كلها ما عجبتكش؟ بس طبعا بقول كده مش علشان انا او مش علشان تقولوا رأيكم فيا انا، لا بالعكس، انا بقول كده عشان نحاول نحتضن اي موهبة نقابلها. وكل عام وانتم طيبين، ويا رب القصيدة تعجبكم يا رب. ما كرهتكيش ما كرهتكيش، ولا عمري هكرهك، ورغم قلة تقديرك لحبي هعيش طول عمري أقدرك، وإنه يخطر ببالك أجرحك عمري أصلا لازم أحترم حبي. ما بقيت فيه منه حرمتيني، اخدت قرارك في بعدك وعارفه ان ده هيبكيني. صعبت عليا نفسي، انا صعبت عليا نفسي لما قلت لك موافق على شروطك، ده حتى الرد كان نفسي، بعدت وكاني سبب خوفك، والله كنت هقع. احلف لك ده انت كنت حباني، ده انت كنت حباني وفي عينيك شايلاني، وما تقدري على يوم تكوني فيه سايباني. فجأة نسيتيني، فجأة نسيتيني، وانت عارفة ان الدنيا في احزانها واخداني، انت عارفة ان الدنيا في احزانها واخداني. طب ان كان بعدك علشان خوفك من ربنا، ده تاج على راسك احطهولك، وان كان بعدك لاجل خاطر اهلك، ده مجمع جمهور الناس يسقفولك، وابنيلك انا قصر بضلوعي، واسكنهولك واهديكي، نبدي قلبي نغمه تهديكي، واجمعلك ورد.
لكن انت فجأة قلت لأ، لكن انت فجأة قلت لأ، مشيتي طريقك ولا حتى نظرة، مشيتي طريقك ولا حتى نظرة، وخليتي دمعي في بعدك لكل عاشق عبرة، وقلت الأيام بينا طويلة. انت قلت الأيام بينا طويلة وهعيش معاك. كتير ظنون، طب كنت سيبيها على ربنا، كنت سيبيها على ربنا، نعيش حياتنا برضاه. طب بعدتي علشان المدة طويلة؟ طب بعدتي علشان المدة طويلة ولا اعرف عليك واحدة تانية جميلة؟ طب ازاي؟ طب ازاي وانت الدنيا وما تبقى دنيا لو غبتي ثانية؟ ولا قلتي بعدي احسن، ده هيبقى كلام في فن وخروجات، يا ده كده أأمن. صدقيني مكان غرضي، صدقيني مكان غرضي كلام وخروجات وتفاهات، ده أصلا اللي كان طلبك قلبي. ولما بعدتي عن الحياة مات ودمعه في حياته سيول أول ما يفتكر الذكريات. بعدت وكل اللي عاوزه منك انك بس تسمعيه وتقدريه وعن بالك ما تشيليه، ولو هتنسيه خليه قدام عينيك تشوفيه، خليه قدام عينيك تشوفيه. انا محمد اللي عاش حياته من حزن لحزن أجدد، بس شوية كنت أجمد من إني أعيش مكسور. واللي عاوزك تعرفيه إن علشانك هديت 1000 سور وقررت إني معاكي أعيش منصور. أقولك بهجاتك وكنت هعيش بما يرضي الله لحد ما اجي وخد حياتك نور، وكانت احزانك فجأة تتحول كلها
فرح وسرور. وياكي كنت هكتب فيكي شعري وما كنت هخلص كلام ما يكفي وصف اللي في قلبي. ولو سهرتي ليالي وايام كنت هخلي حياتك كلها مفاجآت، وكان كل يوم يعدي علينا كنت هعوضك عن كل اللي فات. هو ده انا وده حبي، هو ده انا. انت يا محمد ايه؟ مش قلبك انا ولا ايه؟ انت يا محمد ايه؟ مش قلبك انا ولا ايه؟ ايه يا قلبي مالك؟ وليه متغير حالك؟ وليه متغير حالك؟ بس بقى يا محمد، كل لما اطلع من حزن تدخلني في حزن اجدد. مش كفاية اللي كنت فيه؟ حلم وضاع والزمن مش مكفيه. يا قلبي والله غصب عني كنت مخنوق وما صدقت حبيبي يحبني ويقرب مني. يحبك يحبك ويقرب منك. طب اسكت اهو بعد عنك، وهو عارف اني ببعده هيزيد حزنك. بس يا قلبي المفروض تبقى فرحان اني خليتك تحب انسانة لن يأتي بمثلها الزمان. يا محمد والله عارف، ومن البعد كنت خايف، والفرح طب قربها كنت شايف. بس انا خايف عليك لحزنك يغلبك ويأثر فيك، وهمك يكسرك وعمرك ينتهي ومحدش هيسأل فيك. خلاص يا قلبي ما تزعلش، وان شاء الله هتقرب ما تقلقش. ادعي بس انت معايا يحن قلبها وترجع تحب. عينيكي وحتى ايامك اختلفوا من فيهم اللي يحميكي، وصدقيني والله كل ده ما يكفيكي. ايوه ما يكفيهاش، ايوه ما يكفيهاش. طيبة قلبي واخلاق حصن جمال جواها عاش، يبقى ليه مستغربين ان قلبي في بعدها يروح بلاش. واي كلمة اي كلمة وحشة منها كأني ما سمعتهاش. كل اللي عاوزك تفهمي انك لو كنت عاوزاني كنت اعتبرتيني حلم ومن ربك تطلبيه، ورغم بعدك وانت سايباني عارفة ان شعري بتسمعيه وبتقرأيه وكمان تحسيه. بس انا نفسي افهم قلبي ليه عنك بعد.
يرد هو مش سايبك، اقول لك سيبيني سيبيني، وقول ان عمرك يوم ما هتفتكريني، انسيني ومن حياتك كلها شيليني. برافو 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 على اللي عملتيه، برافو على اللي عملتيه، على اللي عملتيه. اخدت كل حاجة حتى قلبك بين ضلوعك، وده اللي انا كنت ساكن فيه، بس عليك اصلا حبي وحبك اكبر من اللي انت بتعمليه، وراهن على عمري انك في يوم تنسيه تنسيه. وحياة دمع اللسان، وحياة دمع اللسان، وقلب اللي للهم شال، ولسان اللي بكلمة بحبك نطقها وقال، لخلي قصتي بعد ما اموت يسمعوها الناس ويعرفوا اني حبيت، وقصتي تتحكي زي روميو وجوليت. صدقيني هتسمعيها بس بعد ما اكون انتهيت، بس تصدقي انا منك مش زعلان، وعلى حبك والله ما ندمان، اصلا بذكراكي اكون فرحان، بس العمر بينا هيعدي، وعلى بعدك عني اكبر علامة استفهام، اكبر علامة استفهام. وام كلثوم لما قالت، ام كلثوم لما قالت بعيد عنك حياتي عذاب، بعيد عنك حياتي عذاب، ما عملتش حساب قلب حب، وبعدين بعد وغاب، وفارق حياتنا بسهولة وبطريقة مش معقولة. يا ام كلثوم يا ام كلثوم، القلوب بين ايدين ربنا، ولو بعد حبيب او صديق نرضى بقدرنا، ولازم يكون ده فهمنا، مسامحك مسامحك وبكلامي عمري ما هبكيكي، وفاكرة لما قلت لك انا هعيش طول عمري استنظرك، ولو ربي كاتب لي انك مش ليا هعيش طول عمري اقدرك، وهتمر بينا الايام والقلم على اوراق الثاني هفكرك. سلام يا احلى شيء في الدنيا حصل لي، سلام يا احلى شيء في الدنيا حصل لي، وهدعي لك ربي وانا بصلي انه يكرمك. وتكوني فاكرة ردي وتجاوبي على سؤالي، انت ليه بعدتي والخير فين ما تعرفيش، واعملي كل شيء، اعملي كل شيء، قولي اني ظلمك او في يوم كنت بريء، بس اوعي في لحظة تقولي ان في يوم ما حبيتكيش، والله حبيتك ورغم بعدك ما كرهتكيش. اني ما كرهتهاش، تعرفي بعد بعدك
وما كرهتكيش.